النقطة تختتم زيارة الرئيس التونسي قيس سعيد إلى ليبيا ولقاؤه برئيس المجلس الرئاسي الليبي الأستاذ محمد المنفي، وكذلك برئيس الحكومة الليبية عبد الحميد الدبيبة. إذا كما قلنا كانت زيارة سياسية بامتياز. مجموعة من الملفات كانت يعني طرحت بين الوفدين. الوفد التونسي خاصة كان ممثل في وزير الخارجية التونسي عثمان الجرندي، وكذلك المستشار المكلف بالشؤون الاقتصادية الأستاذ حسن بالضياف. إذن عودة على أهم الملفات الاقتصادية وملفات التعاون المالي والاقتصادي بين البلدين. تم الاتفاق على الانطلاق في الأعمال التحضيرية التي تسبق يعني القمة المشتركة أو اللجنة العليا المشتركة بين الوفدين الليبي والتونسي. مبدأ التعاون المشترك كما قلنا كان حاضر، وكان يعني نقطة موجهة ونقطة يعني جمعت الوفدين. التعاون في المجال اللوجستي، النقل البري والجوي. تم الاتفاق على تكثيف الرحلات الجوية بين ليبيا وتونس. المجال المالي يعني الحوارات أكدت أنه كانت فما صعوبات ربما إجرائية، صعوبات تقنية في التعامل المالي بين البلدين، لكن يعني كانت فما إرادة سياسية من الطرفين على تذليل هذه الصعوبات من خلال تسهيل التعامل بين البنكين، البنك المركزي التونسي والمصرف الليبي. التعاون في مجال الخبرات كذلك وفي مجال الكفاءات، يعني مجال التكوين والتعليم كان محور اللقاءات بين الوفدين، وتم الاتفاق على تبادل الخبرات الليبية والتونسية يعني في مجالات ربما ذات صلة بالتعاون المشترك. كذلك يعني مجموعة من الملفات السياسية تم التأكيد على أنه أمن ليبيا هو من أمن تونس، وعلى أنه التعاون بين البلدين في المجال الأمني هي من ركائز العلاقة الثنائية، وأنه فما عمل مشترك وتنسيق مشترك على المستوى الأمني. كذلك يعني ملف الصحفيين المختطفين نذير وسفيان الشورابي يعني كان طرح بين الرئيس قيس سعيد وبين نظرائه رئيس المجلس الرئاسي الليبي الأستاذ محمد المنفي، وكذلك رئيس الحكومة الليبية عبد الحميد الدبيبة. وأكد الرئيس التزامه بهذا الملف، وكلف الوفد المرافق له بمتابعة هذا الملف من أجل ربما بحث مدى تقدمه وآخر ربما الخلاصات وآخر النتائج في علاقة بهذا الملف. إذا تقريبا هذه كانت يعني أهم الملفات المطروحة بين الوفدين. تأكيد كبير على أنه الشعب التونسي والشعب الليبي هما شعب واحد، وأنه حاضر البلدين ومستقبل البلدين واحد، وعلى أنه يعني اتحاد المغرب العربي هذا الهيكل لابد له أن ينشط من جديد، ولابد أن يتم إحياء أو إعادة إحياء هذا الهيكل من جديد عبر يعني الزيارات المتبادلة المكثفة بين وزراء الخارجية لدول المغرب العربي، وكذلك على مستوى القمة المشتركة اللي يتم الإعداد لها بين الطرفين التونسي والليبي. إذا ملفات تعاون، ملفات يعني تبادل يعني بالجملة بين البلدين، الملف الاقتصادي، الملف المالي، الملف السياسي، الملف الأمني. رئيس المجلس الرئاسي الليبي الأستاذ محمد المنفي أكد على أن تونس كانت من أهم الأطراف اللي وقفت إلى جانب الشعب الليبي، وأنه شعب ليبيا لن ينسى للشعب التونسي وقفته العظيمة مع الشعب الليبي، وعلى أنه يعني الشعب التونسي هو تقريبا تحرك من منطلق العلاقات المشتركة، من منطلق الماضي المشترك والحاضر المشترك والمستقبل المشترك للشعبين. كما احنا تو موجودين في بهو القصر الرئاسي الليبي. الرئيس قيس سعيد يستعد لمغادرة القصر. يعني ربما كانت الزيارة
تم اتفاق داخل الوفد على أن زيارة ناجحة بكل المقاييس، وطرحت يعني أهم الملفات اللي تجمع الدولتين وتجمع الشعبين. إذا خلال ربما دقائق سيغادر الوفد التونسي يرأسه الرئيس قيس سعيد ووزير الخارجية والمستشار الشؤون الاقتصادية، إضافة إلى عدد من أعضاء الديوان الرئاسي ومستشاري الرئيس. التواصل يعني سيبقى مشترك حسب تأكيدات الوفدين المشاركين في هذه الزيارة. نأكد أن الزيارة تم وصفها بالزيارة السياسية، هي سياسية بامتياز، وتأتي كأول زيارة لرئيس دولة أجنبية إلى ليبيا منذ الاتفاق السياسي الحاصل في 5 فيفري الماضي. زيارة الرئيس قيس سعيد يعني إلى ليبيا هي أول زيارة منذ 2012، وهذا تم التأكيد عليه خلال وجود الرئيس التونسي في القصر الرئاسي الليبي. أعيد، نحن في انتظار خروج الوفد التونسي برئاسة الرئيس قيس سعيد ومغادرته للقصر الرئاسي الليبي بعد جلسات مشتركة ثنائية بين الرئيس التونسي ورئيس المجلس الرئاسي الليبي وكذلك رئيس الحكومة الليبية، إضافة إلى الوفود المرافقة يعني الرئيس التونسي ورئيسي المجلس الرئاسي الليبي ورئيس الحكومة الليبية. إذا ما زلنا في انتظار خروج الوفد التونسي ومغادرته للقصر الرئاسي الليبي. أكيد يعني الرئيس قيس سعيد بصدد ربما اللمسات الأخيرة أو إنهاء يعني آخر النقاط التي تم يعني مناقشتها وتم التباحث فيها مع الطرف الليبي. نأكد أنه الرئيس قيس سعيد يعني بعد حلوله بمطار معيتيغا الدولي كان التقى رئيس المجلس الرئاسي الليبي الأستاذ محمد المنفي وكذلك رئيس الحكومة الليبية الأستاذ عبد الحميد الدبيبة. مجموعة من الملفات تمت مناقشتها بين الطرفين، ذكر أنه كان على رأسها يعني التأكيد على مبدأ التعاون المشترك بين البلدين في مجالات متنوعة ومجالات مختلفة. أكيد الملف الأمني يعني تم تبحث فيه وتم تأكيد من الطرفين على أنه أمن ليبيا هو من أمن تونس وأمن تونس هو من أمن ليبيا، وأن هذا الملف يجمع البلدين في إطار التنسيق المشترك والتنسيق المحكم والدقيق بين البلدين، بين مؤسسات البلدين.
الرئيس قيس سعيد أكد على أنه انتظر يعني الاتفاق السياسي الحاصل في ليبيا والنيل السلطة التنفيذية في ليبيا للثقة حتى يزور يعني الشقيقة ليبيا، ويقول أنه الزيارة تمت يعني تم الاعداد لها وتم اقرارها منذ مده، فقط كانت يعني الانتظار كان بسبب ربما يعني استكمال الترتيبات الخاصه بنيل الثقه للسلطه التنفيذيه الجديده. هي اول زياره لرئيس دوله اجنبيه لليبيا بعد الاتفاق السياسي في 5 فبراير و5 فبراير الماضي. كذلك هي أول زيارة لرئيس تونسي منذ 2012. آخر زيارة لليبيا كان قام بها رئيس دولة تونسية كانت تعود إلى سنة 2012. إذا إضافة إلى الملف الأمني تم تدارس الملف المالي والملف الاقتصادي، وتم التأكيد على أنه لابد من تجاوز ربما العقبات على المستوى الإجرائي وعلى المستوى الإداري بين البنكين المركزي التونسي والمصرف الليبي. العلاقات الاقتصادية بين البلدين هي علاقات قوية، علاقات يعني ضاربة في القدم ومتواصلة، وعلى أنه تونس يعني ستكون شريكة لليبيا وستواصل شراكة الاستراتيجية مع الدولة الليبية. كذلك يعني على المستوى اللوجستي تم الاتفاق على تكثيف الرحلات الجوية بين تونس وليبيا، ويعني مزيد تسهيل تنقل الأشخاص والسلع عبر المعابر البرية. إذا كذلك الملف الصحفيين المختطفين نذير الكتاري وسفيان شرابي تم الاتفاق على يعني الرئيس قيس سعيد أكد التزامه بهذا الملف ومواصلة متابعته لهذا الملف مع السلطة الليبية المنتخبة الجديدة. اتحاد المغرب العربي هو الهيكل أو هو ربما الإطار الذي يجمع دول المغرب العربي ومن بينها تونس وليبيا. تم الاتفاق على إحياء هذا الهيكل وهذا المنتظم من خلال يعني الزيارات المشتركة وتبادل الزيارات بين وبين وزراء الخارجية للدول الخمسة الأعضاء في اتحاد المغرب العربي. إذا كما قلنا الأعمال التحضيرية ستنطلق آخر شهر مارس من أجل الإعداد للجنة العليا المشتركة التونسية الليبية.
إذا لحظات قليلة قبل مغادرة الرئيس التونسي قيس سعيد للقصر الرئاسي في ليبيا، يعني ننتظر خروج الرئيس قيس سعيد. الآن ربما يتم الإعداد لمغادرة الرئيس للقصر الرئاسي وتوجهه نحو مطار معيتيغا الدولي، من أجل ربما يعني العودة إلى أرض الوطن. الرئيس التونسي مصحوب بمستشاريه وعدد من أعضاء الديوان الرئاسي، في مقدمتهم أكيد المستشار المكلف بالشؤون الاقتصادية، نظرا لأهمية ويعني أولوية هذا الملف بين البلدين. الأستاذ حسن بن ضياف كان موجود من بين المستشارين للرئيس قيس سعيد، وكذلك حضور وزير الخارجية عثمان الجرندي في الوافد. إذا ننتظر، ما زلنا ننتظر مغادرة رئيس الجمهورية قيس سعيد للقصر الرئاسي الليبي. سنحاول ربما يعني أخذ تصريح من وزير الخارجية عثمان الجرندي أثناء مغادرته للقصر. الرئيس قيس سعيد يغادر الآن القصر الرئاسي باتجاه مطار معيتيغا الدولي. رئيس المجلس الرئاسي الليبي يودع، ورئيس الحكومة الليبية يودع نظيره التونسي. الآن يغادر الرئيس قيس سعيد يغادر يعني القصر الرئاسي الليبي باتجاه مطار معيتيغا، مرفوقا بمستشاريه وعدد من أعضاء الديوان الرئاسي ووزير الخارجية الأستاذ عثمان الجرندي. نحاول الحصول على تصريح من الأستاذ عثمان الجرندي، سيد وزير الخارجية التونسي. سيد الوزير، نحاول أخذ تصريح للسيد الوزير، وزير الخارجية التونسي عثمان الجرندي. آخر ربما اللمسات البروتوكولية قبل مغادرة الوفد التونسي للقصر الرئاسي الليبي. نحاول الحصول على تصريح للسيد وزير الخارجية التونسي عثمان الجرندي. سيد الوزير،
الوفد سيغادر الآن باتجاه مطار معيتيغا الدولي. نحن الآن متواجدون بالقصر الرئاسي الليبي. الوفد الليبي بصدد توديع نظيره التونسي وتأمين وصوله إلى مطار معيتيغا الدولي. إذن الآن يغادر الوفد برئاسة الرئيس قيس سعيد ووزير الخارجية التونسي وعدد من المستشارين وأعضاء الديوان الرئاسي الآن يغادرون باتجاه مطار معيتيغا الدولي. إذن الوفد التونسي يغادر مطار أو يغادر القصر الرئاسي الليبي باتجاه مطار معيتيغا الدولي، وإعلان اختتام اللقاء المشترك بين الوفدين التونسي والليبي.